السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كلشي بخير. انا صاحبه القناه نعمه، نتمنى نكون خفيفه عليكم، وهذه اول بدايه ليا في القناه. نتمنى التشجيع ديالكم. انا اليوم جيت نشارك معكم المهنه ديالي اللي انا كنخدم بها وكنعيش بها. انا صانعه الخبز وبائعه الخبز. اليوم بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي كيفاش كنصنع الخبز. مرحبا بكم عندي في القناه، نتمنى تشاركوا معايا ونتمنى نكون خفيفه عليكم. يلا نبداو على بركه الله. هنا عندي في هذا البانيو كنعجن. انا كنعجن كميه كبيره، واليوم درت هذا البانيو صغير غير باش نصور معكم به، ودرت كميه قليله ما يعادل تقريبا شي 10 كيلو ديال الطحين. كنضيفوا عليه جوج غرارف ديال النخاله ما يسمى بالحمراء. انا كندير هذه في العجينه ديالي هي باش كنميز الخبز ديالي، كل على حسب شنو كيفضل. نبداو كنخوي الغراف الاول، كنضيفو الثاني، هنا كنضيفو ما يعادل 2 معالق كبار ديال الملحه على حسب العجين. هنا عندي كاس ديال سنيده بهذا العبار، وهنا كنضيفو ربع خميره الخبز. هنا كنديرو تقريبا هذا المقياس ديال الخميره على حسب الجو بارد، كنستعملو كميه كثيره شي شويه باش يلاه كيخمر لينا العجين. هنا عندنا الماء دافي، ما كيكونش سخون بزاف وانما كيكون بين وبين. بالنسبه لفصل الصيف حنا كنعجنو بالماء تيكون بارد، قد ما كان بارد يكون حسن. ما كنستعملوش الماء السخون، باش تيكون بارد الحال شي شويه كندفيو الماء. وهنا كنبداو نجمعو العجين ديالنا بهذه الطريقه هذه، وكنبداو نضيفو الماء شويه بشويه على ما يتجمع لينا العجين. وهنا كنبداو نجمعو فيه بهذه الطريقه هذه، ونبقاو ندمجو فيه شويه بشويه حتى كيتجمع لينا العجين ديالنا. من بعد كنبداو نهبطوا هاد العجينه هذه اللي كتكون لاصقه لينا في الجناب ديال الاناء ديالنا باش كيتجمع لينا العجين كامل متهبطش يتلصق لينا. وهنا كاين عندنا الماء. انا بالنسبه لي انا ما كنخويش الماء فوق العجينه، فكنسرب غير يديا وكنبدا ندلك حتى كينشفوا، كنعاود نسربهم مره اخرى بحال هكا، كنستمر حتى كيتدلك لينا العجين ديالنا.
وهنا البنات من بعد ما جمعت العجين ديالي ودلكته مزيان، ودابا غادي ندهنو بشويه تاع الزيت كندهنو به باش ما يتلصقش ليا في البانيو وباش يساعدني في الخدمه. انا كندهن البانيو ديالي من تحت مزيان باش ما يلصقش فيه العجين، باش يجيني ساهل في الغسيل، باش ملي نكون تنغسل فيه ما يكونش متلاصق ليا فيه العجين بزاف. هنا البنات من بعد ما دهنتو بالزيت دابا غادي نخليه يرتاح واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه، وغادي نرجع باش نقطعو معكم تشوفوا معايا الطريقه كيفاش كنقطعو كيفاش كنقرصو. دابا كنقطعو بهاد البلاستيكه هادي كنقطعو بها باش يساعدنا في الاختمار بسرعه كبيره، وكنستعني بشي حاجه اخرى باش يزادنا في الخمار. المرقه نعاود نتلاقى معكم من بعد ما يخمر. اهلا البنات، انا رجعت لكم من بعد ما خمر البانيو ديالنا، ودابا غادي نقطعو العجين ديالنا. كما كتشوفوا العجينه ديالنا راه خمرات طلعات، دابا غادي نبداو نقطعو. كيف العاده انا كندهن بالزيت، انا كنفضل ندهن بالزيت حيت الدقيق ما كنبغيش نقطع فيه كيدير ليا الحساسيه. المهم انا كندير خبيزات صغار وكندير الكبار. هنا غنقطع خبيزات صغار هما الاولين بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. هذه هي الطريقه ديالي باش كنخدم. وهنا عندنا النخاله رقيقه، ماشي النخاله اللي كتباع في المطاحين، وانما النخاله اللي كتباع عند موالين الدقيق اللي كيبيعوها بالخيشه 25 كيلو ولا. المهم هي باش كنخدم نقيه وصحيه. وهنا كنقطعوا الخبيزات ديالنا بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا معايا. انا هكا كنقطعهم، هذه هي الطريقه ديالي في الخدمه. كل واحد الطريقه ديالو، انا الطريقه كنرتاح فيها وهي باش كنخدم، هي كتجيني خفيفه. بالنسبه للمبتدئات اللي يلاه بغاو يدخلوا لهاد المهنه هذه وكيخدموها، كاينين شي وحدين كيقول لك انا كندلك العجينه حتى كنعيا ومن بعد كتطلع ليا مدقصه ولا كتطلع ليا ماشي هي هذيك وما كتعجبش الكليان. اهم حاجه غتركزوا عليها هي انكم فاش تكونوا باغيين تعجنوا العجينه ديالكم، من اكبر الاخطاء اللي كديروا هي انكم كتعجنوا العجينه حتى كتعجن عاد واش كتضيفوا الملحه والخميره. لا، هذا غلط. اول حاجه كنضيفوا كلشي دقه واحده، كنضيفوا الدقيق، كنضيفوا الخميره، كنضيفوا الملحه، كلشي كنديروه دقه واحده باش كيطلع لينا الخبز ديالنا خفيف ومخفخ وما مدقش. ومن بين الاساليب اللي كتخلي هي الطريقه هذه، هي اللي كتخلي الخبز ديالنا كيطلع فيه بعض النقاطي في الوجه ديالو من بعد ما كيطيب كيكون كحل. شي نقاطي كحلين كيبان بحال الا ما خامرش ولا فطير. هذه هي القضيه اللي كدير هذاك المشكل ديال اننا كنضيفوا الخميره حتى كتعجن العجينه، عاد كنديروا الخميره وكنديروا الملحه. لا، بالنسبه اللي كيعجنوا كميه كبيره اللي كيبيعوا فيها ولا كيتاجروا فيها، انا كنصحكم تستعملوا المواد كاملين مع الدقيق من الاول. ما عمركم تعجنوا العجينه وتخليوها حتى تعجن عاد كتضيفوا هذاك الشيء، ما غاديش يندمج لينا هذاك الشيء مع العجينه ديالنا. داك الشيء كتخلي لكم داك المشكل تيبان بحال الا ما خامرش. وكنستمروا بحال هاد الطريقه، كنقطعوا هذا الصغير هذا بحال هكا كما كتشوفوا معايا، كنقطعوا من بعد كنقلبوه في ديك النخاله باش يهزها لينا من الوجه ديالها بحال هكا بحال الطريقه هذه. من بعد كنستفوا الخبيزات ديالنا في واحد البلانشه اللي انا عندي كنخدم بها، كنستف فيها الخبز وكنغرس فيها بحال هكا.
بعد ما سالينا من القطاع ديال الخبيزات الصغار غادي نبداو نقطعو الخبز الكبير اللي هو معروف عندنا خبز الدار. الخبز الكبير اللي هو هذا كنقطعو حتى هو بنفس الطريقه. كما كتشاهدوا معايا دابا من بعد ما كملت التقطاع ديال الخبيزات ديالنا غادي نغطيهم بواحد الميكا بلاستيكيه غادي نخليهم يرتاحوا باش يسهلوا علينا في الكراس. من بعد ما غطيتهم بالميكا وزدت عليهم دوك الخناشي هما باش كنخدم باش يرتاحوا ويسهل علينا في الدكراس ويجيونا رطبين، وباش الخبيزات ديالنا ما يجيوش مدقسين ويجيونا مفخفخين ورطبين. دابا غنخليهم يرتاحوا. وواحد النصيحه بالنسبه اللي كيخبزوا الكتره، ما مبقاوش تغطيو الخبز بالزيوفه ديريكت، ضروري ما غادي تغطيو بالميكا باش كيعرق لينا الخبز ديالنا كيعطينا لون زوين ومتحد للخبز كامل بحال الخبزه بحال اختها. فهو الا غطيتوه بالزيف فكينشف الخبز ديالنا، العجينه ديالنا كتنشف، الخبز ديالنا كيجي شاحت واللون ديالو ما كيكونش هو هذاك، كيكون بحال ناشف شي شويه من الجنه باش تكون فيه ديك البيوضه. باش يعطينا الخبز لون واحد كنغطيوه بالميكا باش ما كيدخلش ليه البرد نهائيا وكيعرق. نعاود نرجع لكم من بعد ما كيرتاحوا شي شويه باش نقرصوا معكم. انا رجعت لكم البنات من بعد ما ارتاح العجين ديالنا الخبيزات ديالنا باش نقرصوه. دابا كناخذ البلانشه، عندي واحد البلانشه بحال هذه اللي هما باش هاد البلانشات باش انا كنخدم كنقرص فيهم. كنفرشوا الزيت ديالنا بحال هكا كنبداو نقرصوا فيه الخبيزات ديالنا. بسم الله، كنقرصوا بهذه الطريقه هذه وكنحطوها كما كتشوفوا معايا. كنقلب الخبزه مره واحده من بعد كنحطها حيتاش العجينه مرخوفه ومرتاحه. كما كتشوفوا معايا هذا هو الوجه ديال الخبزه ديالنا. فاحنا فاش كنحطوا الخبزه ديالنا ما كنحطوهاش بحال ما هكا، هذا الوجه ديالها باش كنردوه للزيت بحال ما هكا. ديما كنحطوا الخبزه ديالنا على وجهها باش منين كنبغيو نهزوها نرموها للفران بلا نبقاو نقلبوا فيها بيدينا، كنديروا مطرح بحال هكا كنهزوها بحال هاد الطريقه هذه وكيجينا الوجه الفوق باش ما تخسرش لينا العجينه من كتر ما تنقيسوها بيدينا. فاحنا ديما كنردوا الوجه ديال الخبزه للزيت كما كتشوفوا معايا. غنكملوا الطريقه بحال ما هكا. هذا هو الوجه ديالها، كنردوه مره واحده ومن بعد كنهزوها كنحطوها بالطريقه هذه. ودابا ملي كملت الخبيزات الصغار د الدكراس غادي نغطيهم. غادي نغطي هاد البلانشه هادي وغادا نهزها وغادا نصايب بلانشه واحده اخرى. دابا غادي نبداو نقرصوا الخبزات الكبار اللي هما هادو بنفس الطريقه باش قرصنا الخبزات الصغار.
كتلاحظوا معايا ملي كنسالي الطكراس في التفريشه الاولى كنعاود التفريشه الثانيه فوق منها، كندير 2 تفريشات صافي. فاش يكون بارد الحال، فاش يكون سخون الحال كنقرص عاد تفريشه وحده وكنغطي البلانشه وكندير بلانشه واحده اخرى باش ما كتغلبش عليا الخميره. فاش يكون بارد الحال كندير 2 تفريشات، كنقرص خبزه فوق خبزه 2 مرات بحال الطريقه هذه. كما كتشوفوا معايا بحال هكا. ملي ساليت الخبزات ديالي في الطكراس غادي نغطيهم، غادي نهز البلانشه حتى هي وغادي نغطيهم مزيان وغادي نخليهم حتى يخمروا وغادي نطيبوهم. هنا البنات كما كتشوفوا العجينه ديالي راه خمرات، ودابا غادي نمشي نطيبها ونعاود نتلاقى معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الخبيزات ديالي. اهلا خوتي، هنا رجعت لكم من بعد ما طيبت الخبز ديالي اللي وجدت، وهذا هو الشكل النهائي ديالو كما كتشوفوا معايا. هادو هما الخبيزات الصغار اللي كنصايب، هما هادو، هذا هو الشكل النهائي ديالهم كما كتشوفوا. كيكونوا مقرصين بالنخاله كيجيو زوينين. وبالنسبه للخبز الكبير حتى هو ها هو كما كتشوفوا معايا، هذا هو الخبز الكبير اللي كنصايب. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، كنعتذر على التوتر حيت هذا اول مره كنسجل معكم فيديو، وكنتمنى تعذروني. كنشكركم بزاف، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وبالنسبه للاخوان ولا الاخوات اللي بغاو يخدموا في هذا الدومين، سواء امراه سواء راجل، اي واحد يقدر يخدم فيه. انا بالنسبه ليا انا كنخدم انا وراجلي، كنخدموا هذه الخدمه هذه معاونين على الوقت صعيبه شويه. المهم على كل حال مشي الحال وميسرين، وهي باش عايشين هاد الساعه. واي واحد بغى يخدم فيها كنتمنى ليه التوفيق، واهم حاجه هي استمراريه والصبر. حتى حاجه ما سهله في البدايه، الوقت كيتطلب شويه د الوقت وشويه د الصبر، والامور غتيسر ان شاء الله لكل واحد. نتمنى لكم التوفيق. كنشكركم بزاف، وصلنا نهايه الحلقه، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وتنتمنى الدعم ديالكم باش تزيدوا تشجعوني باش نستمر في القناه وباش ننزل فيديوهات اخرين من هنا لقدام. كنشكركم بزاف، السلام عليكم.